امبارح انا بفتح النت كده، لقيت الدنيا بتتكلم على السيد وزير النقل كامل الوزير. بيقولوا طبعا، بيقول لك ده الصعايده ما ينزلوش رمسيس. طب ازاي ده؟ يعني تمنع ازاي انت 35 مليون او 40 مليون تمنعهم انت ما ينزلوش رمسيس وعايز توديهم في شبين؟ ازاي الكلام ده؟ ازاي ده يحصل اصلا لما نمنع واحد مواطن عن بلده؟ انت مش هتمنع مواطن، انت هتمنع 30 مليون ولا 40 مليون مواطن ما ينزلوش البلد ازاي؟ يعني ده كلام بالله عليك ينفع؟ ده يعني صح اللي ده بيتعمل؟ طلع احنا مكلفين المليارات وبتاع ويجوا هو صعيدة فيهم جرب ولا حاجة؟ وانا لا سمح الله يعني، ولا ايه بالظبط؟ انا بس نفهم بس النقطة دي، يعني ايه فكرتك انك تقول الصعايدة ما ينزلوش رمسيس؟ انا عايز افهم، بس حد يفهمني ويوضح لي ايه الفكرة فيها. يعني ايه الفكرة انك انت تقول لي الصعايدة ما ينزلوش رمسيس، تقول نزلهم بشتين؟ طب ده كلام؟ ده يعني انا معلش عشان اروح مصر الجديده ما انا بنزل رمسيس اقرب مواصله، انا بشتري 3 مواصلات 4 مواصلات. يعني انا افتكر من فتره كده لما كنت في الجيش في الكليه الحربيه، فنزلت عشان نركب من رمسيس، فلقيت القطر مش جاي، بيتاخر، يعني بيطلع على حوالي 3 الا ربع تقريبا. فروحت على الجيزه، انا خدت مواصلتين عشان نطلع الجيزه من رمسيس، عشان نطلع الجيزه من رمسيس، فبالك اروح بشتين بقى؟ ده كلام يعقل برضه؟ ما ينفعش يعني. فالمفروض يعني اي وزير يتكلم في النقطة دي يبقى مدرك هو بيقول ايه وبيعمل ايه وبيحسبها صح. مش هي الشغلانة مش جهجهوني كده، مش كلمة بقولها وبكتبها انا على ورقة وخلاص، ما ده ما يجيش ده ما يروحش. انت بتمنع 30 مليون و40 مليون، امال اروح فين؟ اركب منين؟ اطلع باسبور وانا واجي رمسيس؟ ده ينفع؟ يعني انا بكلم واناشد سيادة الرئيس عبد الفتاح السيسي يشوف الموضوع ده ونرجو الإفادة يعني ليك وجهة نظر انت ازاي ما مثلا رمسيس فيها ايه بس بالظبط، عشان نعرف مثلا هل احنا هنوسخوها مثلا ولا ايه اللي هيحصل، او احنا جربة مثلا ولا ايه؟ ما نفهم بس، احنا عايزين نفهم الكلمة ازاي تتقال من وزير، ازاي يعني حضرتك تقولها يعني؟ لو اعلامي صحفي عايز يشتهر عايز يعمل نقوله ماشي، كلمة بيقولها زي، لكن هتعمل زي وزير من التنمية المحلية برضه قال لك الصعايدة يعملوا عشوائيات؟ ده كلام؟ ده كلام وزراء يتقال؟ خلي بالكم الصعايدة متقدمين، يعني الصعايدة العلم والثقافة والدين. الصعايدة فيهم الأديب وفيهم المفكر، فيهم العالم، وأنزه ناس الصعايدة، وبقولها بالفم المليان، أنزه ناس الصعايدة. فيا ريت يا ريت يعني ما حدش بقى يستهون بيهم أو يستخف بعقولهم ويقول لك ما ينزلش رمسيس. تمنع ازاي المواطنين من بلدهم؟ دول ما ينزلش رمسيس ازاي؟ نفهم انا بس يا جماعة، والله انا مش فاهم لغاية دلوقتي، انا مش فاهم ايه القصة. ازاي انت بتمنعهم وتقول انا بمنعهم ما نعمل لهم محطة في بشتين؟ ده كلام؟ وطالب تاني واناشد تاني السيد عبد الفتاح السيسي رئيس الجمهورية يتدخل في الموضوع ده، ونرجو الإفادة إن شاء الله. السلام عليكم.